اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في القلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلاء نور الهدى كهف الوراء مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه. وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه. والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين راحة العاشقين سراج السالقين مراد المشتاقين. شمس العارفين مصباح المقربين. محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين. وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين. محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله. نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.